السائر، وبالتالي التعاون عليه أن يكون حذر وعلى أن تكون هناك وقفة. والسلام يا سلام يا تعاون، هذه لازم تكون جول رغم انه هي 4-1 الا ان يتفاعل مع هذه اللقطة الرائعة جدا للتعاون. الله عليك يا تعاون في اللقطة الماضية، هدف جميل جدا جميل جدا. تسديده بدر الخميس، لا بدر اللي سجل، لكن مين اللي سدد؟ مع ذلك تصدى لها وليد، وبعد ذلك المتابعة الجميلة والتسديدة الماضية اعتقد ان هي من المميز تماما احمد الحربي، ووضعها 4-1 كانت ذهابا، 4-1 كانت ايابا. اذا العين بالعين والسن بالسن والبادي اظلم. حبايب الان التعاونيين في بريدة فازوا 4-1، والان الشبابيين في الرياض يفوزون 4-1، وصافرة فهد المرداسي تعلن نهاية شوط المباراة الاول.